أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله.
السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن
وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد
وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين.
السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول رب العالمين. السلام عليك يا زوجة علي أمير المؤمنين. السلام عليك يا أم الأئمة المعصومين يا فاطمة الزهراء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته.